الله يرضي عليك. جلال. سي جلال، السيد الله يعمر هذا، انا بعدا ارتحيت لك. شكرا. والله كتبان ولد الناس ومعقول وتستاهل انسانه في المستوى العالي. شكرا بزاف، الله يحشمنا. شكرا. سي جلال، شحال في عمرك؟ كندير 37 عام في شهر 9 ان شاء الله. واخا، 37 عام، جلال 37 عام. انت ساكن بوحدك دابا ياك؟ لا، انا ساكن في الدار ديال الخدمه، ولكن عندي والدي، انا يعني الاصل الوالديه. قاليا. ما شاء الله، الله يخليهم لك. ايوا مزيان، والديك معاك هنا راه مخيره. شكرا. جلال 37 عام، ساكن في ايطاليا، خدام الحمد لله. شنو قلتي، خدام؟ نجار؟ نجار. عندك الجنسية ديالك؟ بطبيعة الحال. الجنسية ايطالية، مزيان. والبليه ما مبريش، كتصلي؟ في رمضان. في رمضان. حتى الليل 27 ولا حتى العيد؟ لا لا، داروا واحد 3 اشهر. لا، حتى الليل 27 حتى العيد، تجيبها حتى العيد. لا يا ربي تسمح لي، كنصلي ولكن مع كيفوت رمضان كندوز هذيك الشهرين 3 كنبدا نعكز، كنبدا نجمع، كان مع الخدمة وهذا. يا ربي تسمح لينا صافي. وراه ماشي غير انت، راك اغلبية الناس هكا، الا من رحم الله. انت ما نكذب حتى حاجة. الله يثبتنا واياك، الله يثبتنا واياك. امين يا رب. واخا، هاد السيدة اللي انت ناوي معاها الزواج، الا كانت في المغرب مشكل عندك؟ لا، ماشي مشكل. ماشي مشكل، الا كانت بنت الناس ومعقوله ماشي مشكل. لا ماشي مشكل، حتى في اوروبا. اما في المغرب اما في اوروبا ما عندكش مشكل. في اوروبا ما يكونش مشكل، المهم ما يكونش حل وليدات. احسن. احسن احسن. واخا، شحال خصو يكون في عمرها ما بين وبين؟ من 25، من نقول 23 حتى 31، 30، 33. من 23 حتى 31. واخا، كيفاش المواصفات اللي بغيتي في هذا المرأة؟ صافي، الاحترام وصافي. داك مع تنع شوية عروبي وهذا، داك الشيء ماشي ديال الزواق بزاف وهذاك الطيران، لا، تكون واحد الانسانة درويشه وصافي، فهمتي؟ ما يكونش هذاك الزواقات وذاك اللبس العياق وهذاك القباحه ولا شي حاجة، صافي تكون درويشه وبسم الله. واخا، مرحبا. تحترم وتحترم ليا والديا وتحترمني انا وبسم الله، ماشي ما كاينش. ايوا راك حتى ولد الناس وراجل ومعقول، وهذا الشيء اللي كيطلبوا اي راجل فيه النفس ومعقول. الله يبارك فيك. صافي. واخا، معنا السي جلال 37 عام، ساكن في ايطاليا، بالجنسيه ديالو، بالخدمة ديالو، بالدار ديالو، بخير وعلى خير. بغى غير شي بنت الناس ما بين 23 و 31. 23 و 31. اللي مهتمة بجلال تكتب لي مهتمة، سواء كانت في المغرب ولا كانت في اوروبا ماشي مشكل، تكون عا بنت الناس. هو الحمد لله بخير وعلى خير، بخدمته، بوراقي، بمسائله، ما عندوش مشكل. تمام. وعليكم السلام. ما شاء الله تبارك الله. كي دايرة لاله؟ بخير؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. منورة تبارك الله. الله ينورك، شكرا. بنات الناس تبارك الله موجودين، ها حنا ما كنمشيو نهزوش عينينا. الله يكبرك، شكرا. كي دايرة بنت الناس؟ بخير؟ لا باس الحمد لله، انتم لاباس عليكم؟ الله يجازيك بخير. اسمك الله؟ سميتي امينه. لا لا اميره، مرحبا. الله يبارك فيك. فايت فيك الزواج ولا لا اميره؟ لا ما عملتوش. شكون سماك اميره؟ ماما. ماماك الله يخليك. فايت باقا في الحياة؟ لا على في الحياة الحمد لله. ما شاء الله، راضية عليك بعدا؟ اييه الحمد لله. وعلاش ما ترضاش عليا؟ قول لي. امينه شحال في عمرك؟ عندي 27 عام. تبارك الله والصلاة على النبي. تبارك الله. 27 سنة، فين ساكنة؟ في دبي. ما شاء الله تبارك الله، بنياتنا مشرفينا في دبي. الله يبارك فيك. الله يكمل عليكم بالخير يا رب. امين يا ربي. تما اش كتخدمي تما لاله؟ زعما لوطيات. مزيان تبارك الله، اللهم بارك. فايت فيك الزواج لاله اميره؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. باقا عزبه؟ الحمد لله. الحمد لله. انت الحمد لله ما كتكمي ما كتشربي ما كتشيشي ما والو. لا. كدير عشيشه ولا؟ لا والو. والو الحمد لله. zéro بليه. zéro بليه. هذه اهم حاجة. شتي الصحيحة السي جلال ما كتعوضش. صح الانسان ما كتعوض سبحان الله. الناس اللي مشاو للبليه ودمروا صحتهم دابا كيقولوا يا ندمتي علاش النهار اللي حطيت فمي في البلية. والله العظيم. قولي لي لاله اميره كتصلي؟ الحمد لله اللهم بارك. شنو؟ الحمد لله. علاش كتصلي؟ باينة في وجهك الصلاة. باينة في وجهي الصلاة. كتصلي الحمد لله. لا مرة. الحمد لله. واخا وهذا السيد انت ناوي مع المعقول ان شاء الله؟ لا ما كنعرفوش الصراحة. لا قلت لك ناوي مع المعقول. اش كتقول؟ الا جاب الله التيسير. واخا هضري معاه تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، لاباس؟ لاباس الله يبارك فيك، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. شكون كاين؟ ركزي ركزي اختي هضري معاه الله يرضيك. تفضلي اختي سولي الشروط ديالو. شنو هما الشروط ديالو؟ ما كنسمع حتى شي حاجة. هضر اخويا. حتى انا ما كنسمع والو، ال réseau وقيلا. لا خليك تما الضو، خليك تما كاين الضو، خليك تما. OK. قلت لك لا رجع تما فين كاين الضو، رجع لديك البلاصة اللي كاين الضو، تما راه مظلم. سي طيب ما بغيتش تسمعني الوالد. لا اسمح لي نعطيك عونك. ها هو صافي خرج خرج سم. لا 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 مشى نعس مشى نعس. ولكن الوالد راه غيشوفك من بعد. بطبيعة الحال هي كتبقى واحد الاحترام، فهمتي؟ واحد شوية ديال الاحترام ضروري. فهمت. لا عا كنقصد واخا خير ان شاء الله، اللهم يسر. واخا هضر معاه تفضل، هضر معاه هضر معاه تفضل. اختي قلت لك، قلت لي خدام في دبي ياك؟ اييه. OK. شحال من عام وانت؟ 3 سنين. شنو 4 سنين؟ 3 سنين، almost 3 سنين. كتخدمي في اوتيل؟ اييه. دايرة شي تغير في وجهك؟ لا اسنان. طبيعي طبيعي. هي شوف هي عندها كل شيء طبيعي تبارك الله. هي شوف هي الا لاحظتي فيها مزيان غتلقى اللي طبيعي فيها غير الصوت. الله يجازيك بالخير. شوفي اختي، يعني بلا كذوب لا اقسم بالله العلي العظيم، الله يسهل عليك. ودابا في قلبي هبطني لا والو، انت في دبي يعني وانا في طاليان، وانا عندي واحد الفكرة اخرى على رفيق حياتي بلا ما نكذب عليك بلا والو. وسمحي لي بزاف والله. ويلي مرحبا بالعكس والله اختي لا سمحي لي. شوف حنا طالعين اصلا طالعين live غير باش نطلعوا باش نشوفوا ونضحكوا معاكم شي حاجة. لا لا ما طلعتش باش نضحك، طالع. واش تي ضحكي؟ طالعين ضحكونا ولا؟ بنياتنا مساكن، بنياتنا الله يكمل عليهم بالخير، الله يجازيهم بخير مساكن راه خدامين، الله يسهل عليهم الله يوفقهم. سكينة السلام عليكم يا سكينة. وعليكم السلام. ما شاء الله تبارك الله، كيف بخير؟ ضربك البرد ولا؟ ما شاء الله تبارك الله. بغينا شي بنت الناس ما بين 23. بخير؟ صافي الحمد لله بارك الله فيك، نتوما لاباس؟ الحمد لله. مهتمة بهذا الاخ جلال؟ الا كان مكتب ان شاء الله. اسمك الله، نقصي داكشي اللي حداك الا كان حداك شي تليفون كي. لا ما حدايش تليفون، بالعكس. واخا، اش سماك الله؟ انا سميتي حسناء. حسناء، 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 كم عمرك يا حسناء؟ 30 سنه. 30 سنه. هاد ال compte راه ماشي ديالي. اي، ماشي مشكل، ما كاين باس. 30 سنه، حسناء، فين ساكنه حسناء؟ انا كنسكن في كازا. ساكنه في كازا، ساكنه في كازا، ساكنه في كازا. فايت فيك الزواج يا حسناء؟ لا. باقا عزبه ياك؟ ان شاء الله. الحمد لله. قولي لي، ما مبليه بتا شي بليه؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. كي دايره مع الصلاه؟ كتصلي شويه ولا والو؟ شويه، مره كنصلي ومره كنقطع. الله يهدينا. واخا، تفضلي هضري مع السيد، تفضلي. السلام. السلام عليكم. دايره اختي حسن، لاباس؟ Ça va، الحمد لله، بارك الله فيك، انتم بخير؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. شحال قلت لي عندك من عام؟ عندي 30 سنه. 30 سنه، خدامه؟ هي. اشنو، فاش كتخدمي؟ انا je suis opticienne. شنو هي؟ Opticienne، كتدير داكشي د النضاضر ياك؟ كتخدم داكشي ديال النضاضر. يعني ما عندكش مشكل تخرجي من المغرب ياك؟ لا، ما عنديش مشكل، غير الا كان زعما تفهمنا ولا شي حاجه وكان المكتب، ما عنديش مشكل. واخا، شنو الشروط ديالك اختي انت؟ انا صراحه ما عنديش شي شروط معينه، غير يكون ولد الناس، يكون متخلق، يكون انسان باصله طبعا كيف كنقولوا، ويكون مربي كيف ما كنقولوا. ما عنديش مشكل زعما في شنو عنده ولا شنو ما عندوش، هادو هما زعما الشروط اللي عندي. وانت شنو الشروط ديالك اسيدي؟ الشروط ديالي انا يعني السن هو داك مزيان، تكون تحترمني، يعني تجلس في الدار تبقى براجلها. متبادل طبعا. تجلس في دارها، يعني تحترمني ونحترمها بطبيعة الحال، تهلا في راجلها صافي فهمتي؟ انت باغا تخدمي؟ الحمد لله، مربين عليه. انت باغا تخدمي؟ انا صراحه يعني زعما ماشي ما عنديش مشكل زعما الخدمه، يعني الا كان زعما انت يعني تكون زعما مسؤول ما عنديش مشكل، الا كنا نقدروا نتعاونوا راه نتعاونوا. بطبيعة الحال. كتعيشي يعني بنت كازا، كازا يعني بنت كازا الأصلية. وصحراوية. صحراوية. أنا صحراوية الأصل ولكن كازاوية. قارية في كازا، كابرة في كازا. Exactement. ال niveau اللي واصلة ليه بكالوريا. بكالوريا و la comptabilité من بعد الباك، الحمد لله درنا ال domaine ديال l'optique وحنا غادي مزيان. انا ال niveau اللي عندي انا التاسع، تاسع ما يديرها في يعرف. يعني قاري تبارك الله، قاري بزاف بزاف كاع. المهم اش بغيت نقول لك؟ حدود يعني كل واحد كيقدر على قدر الاستطاعه. غنقول لك الحقيقة، أنا يعني الوالد ديالي جا قديم، جابني صغير، جاب تحمل عائلي. أنا يعني ولد العروبية الأصل ديالي، فهمتي؟ جيت أنا شوية صغير، قريت واحد شوية، كملت خدت رسم ميديا، درت تكوين مهني، درت النجارة، أنا خدام في النجارة. يعني ماشي اش غنقول لك، ماشي ولد المدينه، ما قاريش بزاف، ماشي شي حاجه يعني، ولكن تخلق والحمد لله. يعني ما قاريش في المدرسه، كنقاريش في الزنقه ومقريني والدي الحمد لله. الحمد لله. يعني وعندي ديك الفكره. الله يبارك فيك. عندي ديك الفكرة ديال يعني الراجل هو الراجل والمراة هي المراة، فهمتي؟ وهذه حاجة طبعا اكيد، الراجل كيبقى راجل والمراة كتبقى مراة. هاكاك بزاف ديال الحوايج، يعني الكلمة الاخريه ديال الراجل هو اللي بغيت نقول لك هنا. والناس واحد القضية، الناس كلشي كيشكرك اخويا جلال، كيقول لك انت راجل ظريف ومعقول وكتبان درويش وكتبان حنينه الزمر بزاف. شكرا شكرا على الحشة بزاف بزاف. لا لا انا زعما زدتي الخميره بزاف. لا لا حشمنا السي فقيه، لا لا حشمنا، والحمد لله. يعني انا اللي دري في الدار، كان عندي 4 الخواتات. تبارك الله. والحمد لله. هادشي اللي بغيت نقول لك، يعني لا قبلتي على العقلية ديالي، عقلية شوية قديمة ماشي، واخا تشوف كبرت في اوروبا وهذا شوية حرشه، بغيت نقول لك عروبيه يعني، فهمتي؟ يعني الغيرة بزاف، ماشي الغيرة بزاف، الغيرة كاينه، الغيرة كاينه شوية شي حاجة كبنادم كيغير على بالنسبة لي انا الوالد عندي كان غير بحال الحرمة ديالي، فهمتي؟ ماشي عادي، ماشي بحال اي واحد. انا كنشوف بنادم عنده عادي، واخا مرته تخرج كتسلم على واحد واخا ما كيعرفهاش تعطيه تضحك معاه، يعني حنا ما عندناش شوية باغي نسولك اخويا جلال، واش انت من النوع ديال الرجال مثلا الا كنتي انت ومرتك جالسين في الدار ومثلا جاو عندك صحابك دخلوا للصالون والمراة في الكوزينة، واش انت من دوك النوع ديال الرجال اللي عندك عادي تخرج تمشي تجيب ال parisienne وتخلي صحابك مع المراة في الدار؟ انا اصلا تكون مرتي في الكوزينة وغتسمع الهضرة ديالنا حنا في الصالون ما نتقبلهاش. والله على الرجولة. هاد الهضرة كتخرج والدراري مع بعضياتهم غتكون تصنت، والمراة ديما كتصنت. حيت شحال تبارك الله ديال الرجال تبارك الله، الله يزيدهم الله يبارك لهم ما شاء الله عليهم، يعني تبارك الله عليهم تيقدروا يخليو المراة في الدار مع صحابو، هو في الكوزينة وهما في الصالون، كيمشي يجيب parisienne كيقول انا جاي انا جاي وجدي اتي انا جاي، فهمتي؟ تبارك الله عليهم. زعما كاينين النوع بحال هذا، فهمتي؟ لا ما نتقبلهاش. ونوريك واحد الحاجة الفقيه، الا بقيتي معايا نوريها لك ان شاء الله. دابا انا ندخل للدار نوريها لك في البلاصة. وريني. هاد السيد والله الا مبشور ولد الناس، والله لا فرط في هاد السيد، الا ضربك train وصفكك كاميو وعاودك والله العظيم. اش داكشي؟ يعني هادي يلا اختي تخرجات في البوليس في جينوفا. اختك بوليسيه؟ في جينوفا. دخلنا عليك بالله، اقسم بالله العلي العظيم. تبارك الله ما شاء الله. واختي يعني عندها شركة هنا يعني قدام حنا شوية هنا في الطاليان، الوالد الحمد لله دار لينا بزاف الحوايج. باش نوريك خلاص شوف دخلت الباليزه غادي نوريك اللبسه. شوف غادي نجي عندك ان شاء الله، غنجي نشوف. اقسم بالله العظيم بغيت نوريك على اللبسه ولكن دخلتها دابا مشات تنعس، جات اليوم جات من جنوب. خلي اللبسه راه فيها فصل، ما تقربش اللبسه. وايلي تصورت بها تصورت بها ولكن قالت لي بحيهم. لا لا ما غتخرج على اختك انت، هو اللي غتخرج اختك من البوليس بلاتي. لا دابا فاش كنتي هاضر معايا قلتي لي يعني على المراة ديالك تكون في كوزينه ولا هذا، يعني انا هذيك اختي كنت يا ربي تسمح لي ردت عليا الهضرة وضربتها. يعني كانوا جاو هاد الدراري عندنا حنا وقلت تقريبا ولاد العائلة، وجاو معاهم واحد الدراري من الدوار، فهمتي؟ كانوا جاو حارقين جداد وعرضنا عليهم الدار الوالدة والوالد، وهي خرجات قلت لها ما تبقايش تخرجي يعني راه كاينين الدراري. ردات عليا الهضرة في الكوزينة ضربتها، قالت لها السماعة ديال ودنها. كان عندها مشكل فاش دوزت تبارك الله. ضربتها بالطرشه تقبت ليها ودنها. شحال ديال الغرق؟ وما عرفت بعدا. مشات في الاول رفضوها في ال carabinieri، رفضوها ما عندها مشكل في الودن السمع. ايوا عاد دفعت البوليس وشوف واش فاش داروا لها ديك زن، قالت لهم سمعتي راه ما سمعت والو، صافي وداز. يعني ماشي هي ردت هضر عليك الحاضرة عينيك زيد. يعني فهمتي اللي بغيت نوصل لك انا، يعني انا نقدر نتحاور مع داك، يعني لا ما ديريش هذيك راه عيب فهمتي، ولكن ما ترديش عليا الهضرة وتخرجي عينيك، يعني كنقدر نخرج السيطرة ديالي فهمتي. يعني ماشي كنقول لك لا انا راه واعر خايب لا كنضرب ولا شي لعيبة، يعني كنتحاور اولا، ولكن لا داك الشخص زاد بغى كيفاش نشرح لك، بغى يتخطاني ولا بغى يخرج عينيه ولا الوالد، لا الوالد راه تيضربني انا، الوالدة تضربني ما كنهزش الراس، ولكن بالنسبة اختي مراتي هذا لا. السي معاك السيدي. قول لي السي جلال، هاد السيدة واش ناوي معنا؟ لا ان شاء الله. واش غنقول لك السي؟ ان شاء الله بيني. تفضل. هي راه شرحت لها كيفاش نديرها انا. انا في الاول قالت لك السي بغيت شي يعني شي دريويشه اللي غادي تقبل عليا. على انت هي ماشي دريويشه ولا؟ لا دريويشه. عاش هاد الهضرة اللي قلت انا واش ارتاحت فيها ولا؟ نعم. هاد الهضرة اللي قلت انا واش جاها تخوف ولا بغات تكمل ولا شوف؟ اش بان لك بنتي؟ واش غنقول لك، هو كان يعني ها، ولكن سمعت ديك القضية ديال كضرب اختك خلعتيني والله عليك ما بغيت نقول الفقيه والو. وصلنا لهذيك الفكرة ديال يعني ديال كانوا عندك صحابك وانا نقول لي بلاتي طلعت وريته عاد كملت ليه القصة، قلت لي يعني ها اللي وقع لي واحد المرة وها اللي وقع لي وها وقع لي. الصراحة انا كنقول لك الصراحة وافده وعندي والدين الحمد لله الله يخليهم ليا. حنا عندنا الوالد بعينيه يعني ما كيحتاجش يمد يدو علينا، راه الوالد عنده تبارك الله 75 عام، راه كيشوف فيه دابا نحشم منه كنهبط راسي ونزيد، يعني ما نعاودش مع الهضرة، ولكن باش يحط يدو عليك هكا شوية. لا انا راه ماشي انا ماشي كندور وكنضرب هازيني، انا اللي تحداني يعني كنقدر نخرج السيطرة ديالي، اللي ما حشمش ولا طيح مني ولا رد عليا الهضرة قدام الناس ولا هذا ما كتبقاش. راه انا كيحصل ليا الشرف نشوف بعيني ويفهمني الشخص ويدير هذاك الشيء اللي هذا، ولكن هذاك الشخص لا ما وصلش ليها وجيتي تهضر معاه حتى بالاداب وغوت عليك، وبالخصوص لا سمعوك صحابك ولا سمعك يعني كيطيح بك، راه كتهزك واحد الغي واحد الشعور ما كتحسش كتضرب، راه ماشي غتضرب راه غتلوح بنادم من تصرف. اي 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 لا السي الفقيه واحد اختك اللي تعود يدع عليك الهضرة، يعني تقدر تلوحي بنادم مشرجم. هي لا تقد تلوحي زعما تقدي تلوحي مرتك من شرجم. انا لا اسمعك حاضر معاك فهمتي. يعني السي الفقيه يعني فاش قالت لك اختك ردت عليك الهضرة والدراري كيسمعوا، يعني راه فهمتي كتجيك شوية ناقصه. دابا مثلا انت مزوج بالاخت الكريمة حسنه، ياك حسنه مثلا انت مزوج بها، دخلتوا للعلاقة الزوجية، دخلتوا للدار ديالكم، مثلا واحد النهار جات قالت لك اسيدي انت ما صدقتيش معايا وانت ماشي راجل، اش غدير لها؟ نشوف واش عندها الحق ولا لا. لا شنو غدير ليها مثلا؟ لا نشوف، لكن انا ماشي راجل بحال هز معاك، ما اديتش معاها شي حاجة انا نديرها معاها. مثلا ذاك النهار حنا كنعرفوا العيالات، المراة ملي كتكون نافسه ولا ملي كتكون في هاد العادة الشهرية، فهمتيني، كتكون شوية psychopathe في عقلها، شوية كتكون شوية ماشي تدخل وتخرج في الهضرة. حنا نعرفوا المراة ملي كتكون شوية لاعبه عندها شوية الوداد، سميتو علي داك سميتو، كتولي مبرزطه شويه، كتولي كتدخل وتخرج. مثلا انت ذاك النهار تصادفتي انت وياها، قلتي لها ودي، قالت لك انت ماشي راجل، ما عجبتينيش، انت ماشي راجل، وتعلقات فيك، شداتك في عيتك، اش غدير لها؟ يا ربي سلامه. وهي تقبل، خلا لك انت، حتى راه كاين واحد الفترة كيدوزو منها هما، خاصك تعذرهم. لا، انا حيت بنتي ليا ثابت ورضين وتدقتك ثابته. لا، كاين واحد الفترة كدوز منها، خاصك تفهم هذيك، الراجل خاصو يعرف واحد ال période كيدوزو، لانه خاصو يعرف هذاك ال période، ياك؟ ولكن من غير هذاك ال période تجي عندي تقول لي ماشي راجل، ما مزياناش. يا شنو مثلا ردة الفعل ديالك انت؟ انا بغيت نعرف ردة الفعل ديالك. وردة الفعل ديالي الا جات عندي قالت لي ماشي راجل، بيني وبينها غادي نقول لها صافي. لا، قالت لك مثلا وكانوا صحابك. لا، كانوا صحابي حاجة اخرى، ما نتصرتش ليا خلا داك. شنو غدير مثلا كاع؟ نخرج صحابي ونشد نعرق على عصا ونقول لها داركم. ضربها. نقول لها داركم، ولا خرجت عيني ولا شي لعيبة نعطيها. مثلا كيفاش تضربها مثلا؟ تصرفيقه. هاد تصرفيقه ماشي ضربه بحال ديال اختك حفرتي لها ودنها. وهذيك راه هي تصرفيقه، راه غير مشات لي يدي. هذا عاد تصرفيقه كيحفر الودن. هذا عاد.